Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في القناة ديالي مرة اخرى. Alors la vidéo ديال اليوم غادي نديرها على mes produits favoris ديال هاد les نقولوا novembre décembre 2014، وفيهم des produits اللي اكتشفتهم حتى en janvier. Alors غادي نبداو ب la première catégorie، هي المكياج. Mon premier produit اللي عجبني بزاف في المكياج هو ce mascara ديال la marque The One ديال Oriflame، مكتوبة فيه 5 en 1 Wonder Lash mascara. Donc الشيته ديالو كتجي بحال هكا، donc هي شيته رقيقه، شيته un peu bizarre، spéciale. Donc فيها هاد l'option اللي ولات في les mascaras اليوم. كطول الشفار مزيان، en plus de ça ما كطيحهمش، وملي كتجي تمسحيها كتمسح facilement. Donc عجبتني بزاف هاد الماسكارا هادي، parmi les meilleurs mascaras اللي جربت في حياتي كلها. Après، toujours de chez Oriflame، عجبني هاد le fard à joues، désolée راه تمحات له الكتابه، ديال Very Me، ديال la gamme Very Me. Donc كيجي بحال هكا، واحد la couleur rose زوينة بزاف، و il est très pigmenté، donc comme vous pouvez le voyez. Après، de chez Avon، عندي deux rouges à lèvres stylo. Donc هذا كنت déjà وريته لكم في واحد la vidéo، هاد le rose Kisses عجبني بزاف، كيعطي واحد l'effet très naturel les lèvres وكيدوم بزاف. وعجبني هذا في le rouge ديالو سميتو Ready to Go، donc زوين بزاف حتى هو، كيعطي un rouge واعر، vraiment واعر بزاف، وكيبقى بزاف. وهذا كتقدري تريغلي ال degré ديال اللون اللي بغيتي، الا بغيتي يعطيك des lèvres naturelles ولا كيعجبك الاحمر foncé. Toujours في les lèvres، عندي هاد Happy Lips، هذا c'est un baume à lèvres جاي بحال هكا، couleur rose، كيعطي les lèvres واحد l'effet un petit peu rosé وزوين. هذا كنديرو في الايامات اللي ما كنبغيش ندير المكياج ولا نبغي ندير شي حاجة خفيفه، donc كندير هذا، وفيه واحد le goût زوين بزاف. Après، de chez Oriflame، donc هذا le dernier produit favori ديال المكياج، كاين هاد le lip stain. هذا يقدر يجي في cheek ولا lip، donc يقدر يجي في les joues ويقدر يجي في les lèvres. اللي فيه عنده واحد la couleur، donc هكا liquide، وكتخدميها هكا في les joues وكتعطيك واحد la couleur زوينة très naturelle في les joues، ولا تقدري ديريها حتى les lèvres. غير هذا les filles، faut faire attention، الا كان عندكم ما تكثروش منه parce que il est très pigmenté، وخصك ديري attention من تكوني تابليكي في le visage. نمشيو دابا partie visage. Mon premier produit favori هو هاد Himalaya abricot scrub. هذا شفتو في la vidéo ديال Moroccan Daily، هضرات عليه بزاف شي deux fois، ولا هي كتجبدو في ses produits favoris je crois، وقلت pourquoi pas نجربو. ما غاليش، كيدير 30 درهم، ولكن l'effet ديالو واعر بزاف، كيرد la peau très douce وكيغومي مزيان، دوك les particules ديالو كيغوميو. Donc juste نقدر نشوف الا قدرت نوريه لكم. Donc comme vous pouvez le voyez، donc كيجي بحال هكا. Donc les particules ديالو من كتغسليه كيعطي la peau واحد l'effet très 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 doux. Après، gommage اخر هذا ديال Yves Rocher. هذا راه شفتوه في ال review اللي درتها على Yves Rocher. هذا صراحة c'est un flop، ما دار لي une allergie grave. عطيت له بزاف ديال الفرص، غسلت به مرة، جوج، ثلاثه، اربعة د المرات. قلت ما نحكموش على ال produit من الاول، mais toujours كنلقى هذاك l'effet حبيبات صغيورين حمر كيقعد مده طويلة عاد باش كيتحيدوا. Donc هذا c'est un flop و je sais pas، يمكن je vais jeter ولا donner شي وحده ولا je sais pas quoi faire. Après، في le soin de corps، عندي هاد la crème de corps ديال Milk and Honey Gold ديال Oriflame. Vraiment كيما كتشوفوا راني ساليتها، واعرة بزاف، لا l'odeur ديالها ولا l'hydratation. هذا دايرة بحال دوك les beurres ديال The Body Shop، فنه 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 بزاف، وما غالياش بزاف. كنت خديتها promotion بشي 35 درهم، وهي بلا promotion كدير 55 درهم. يعني en tout cas راها رخيصه، ولكن l'effet ديالها على le corps وهذا زوين بزاف. Donc هادي sûrement je vais la racheter. Après، كتشوفوا عندي هنا le même، تقريبا le même pot، ولكن هذا c'est un masque pour les cheveux، donc hair mask. هذا مازال ما ساليتو، ولكن واعر بزاف les filles، لا l'odeur ديالو كيرطب الشعر، كيرطبو واعر بزاف. Après، من بعد ما كتغسليه وهذا كيرطبو، كيخل مشات ما كيكونش، ما كيتعقد لك شعرك. Donc هذا زوين بزاف، هذا à recommander les filles، تقدروا تاخذوه، ما غاديش تندموا عليه. Après، donc في les cheveux toujours، هاد le shampoing هذا ديال la marque Nivea سميتو Long Repair، هذا ديال les cheveux longs. انا عندي les cheveux moyennement longs وزوين بزاف، كيرطب الشعر، كيرطب les pointes، ما كيخليهمش مشعكين. Donc هذا عجبني بزاف بزاف، والريحه ديالو فنه، كتبقى في الشعر مده طويله. هذا عجبني بزاف، هذا c'est une grande découverte و jolie découverte هاد l'année. Après في les soins de cheveux toujours، هاد l'huile هادي ديال Oriflame، صراحة هي زوينه، الريحة ديالها زوينه، كترطب الشعر، كتعطي هذيك la brillance. ولكن اللي ما عجبنيش بها هو هاد le packaging ديالها qui n'est pas du tout pratique. كما كتشوفوا، هي اللي كتعرفوا ان الزيت ديال noix de coco كتكون جامده، ضروري خصك ديريها في un bain-marie وهذا وتستناي الا تهبط لك وتبقى دير وخ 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 شي اصوات غريبه. Donc هاد ال flacon هذا n'est pas du tout pratique. Oriflame، الا كتشوفوني، vraiment فكروا في شي un autre packaging لهاد l'huile هادي. ولكن par contre l'efficacité ديالها زعما زوينه، pas mal. Après نبقاو sous la douche. هذا وريت لكم في la vidéo précédente، هذا زوين بزاف. Donc هذا c'est le meilleur gel douche اللي غسلت به هذا العام، هذا Jardin du Monde ب la fleur de tiaré. عجبني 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 بزاف. D'ailleurs راني قربت نساليه. هذا vraiment je vais le racheter، واخا بغيت نجرب d'autres، بغيت نجرب هذاك ديال l'amande، بغيت نجرب ديال ال grenade، ولكن هذا نقدر نرجع له. Après كاين هاد le déodorant، راكو كتعرفوه البنات، ديال Nivea، سميتو Stress Protect contre العرق، وهذا كيدوم 48 heures. Vraiment زوين بزاف، غير la composition ديالو زعما à revoir. يعني هو ما كيخليكش تعرقي، كيقبط لك vraiment يومين ولا 3 ايام شي مرات، ما كنعاودش ن renouveler غير parce que la composition ديالو شوية ماشي حتى تما، ولكن كيدير le rôle ديالو، ريحته زوينة وكتبقى même في les vêtements بعد ما كتحيديهم، هذا كتبقى شاده الريحة ديالو فيهم. نبقاو ديما في les odeurs. هاد le parfum هذا يلاه وصلني هادي سيمانه، سميتو Imagination ديال Oriflame. Vraiment المرة الاولى اللي شميت هاد l'eau de toilette، صافي je suis tombée amoureuse ديال هاد الريحة ديالها. Les filles، بعدا شوفوا غير les packaging ديالها كي داير، vraiment vraiment شي حاجة classe، وباينه خدموا عليها بزاف باش عطات هاد. Donc كتجي في la coiffeuse زوينه. بالنسبة للريحه ديالها، donc le parfum كيجي هي فيها le poire، بحال الريحة ديال البعويد ولكن sucrée، فيها des fleurs، فيها واحد les notes fleuries، donc زوينة بزاف. هذه جاية ربيعيه، للربيع غتكون top. Donc les filles، هذه une fois شميتها حسيت بالربيع، حسيت ب les fleurs، حسيت بهذا. Donc هذه c'est un grand top هاد ال début ديال l'année 2015. Après les filles، mon dernier parfum ولا هذا le parfum favori de tout le temps هو هذا Flower Party ديال Yves Rocher، سميتو Flower Party by Night. Vraiment les filles، انا كنت جربت الروج، ما عجبتنيش، جاتني خفيفه، ولكن هذه puisque les eaux de parfum واعرة بزاف. عندي une tonne de parfums تما وكندور ندور ونرجع لهادي. هادي ريحتها واعرة. Les filles، الا بغيتو ندير لكم فيديو على ma collection de parfums قولوها لي في un commentaire ولا شجعوني ب un j'aime. Donc هادو هما كنظن tous mes produits favoris اللي اختاريت لكم في هاد la vidéo. J'espère ان هاد la vidéo تعجبكم، وما تنساوش تكومونتيو وتابوناو وديروا j'aime لهاد la vidéo. Merci beaucoup les filles.